عمر شي واحد رجع من الموت وقدر يقول لنا باش حس، ولكن كاع الناس اللي دازوا من هذا الشيء كيقولوا بلي ابسط حاجة يوصفوا بها الشعور ديالهم هي الاحساس بالموت، الخوف، وان الروح ديالهم كتجر منهم بشوية بشوية. هذا انا شخص كيعاني من نوبات الهلع او l'attaque de panique، واليوم اختاريت نهضر لكم على هذه الحالة النفسية. قبل كل شيء، l'attaque de panique تقدر تجي في اي لحظة بالنسبة للناس اللي كيعانيو منها. شعور بالخنقه، قلبك كيضرب بالجهد، دوخه، حريق في الصدر، كتحس بلي عقلك غيوقف وهتموت في داك اللحظة. هادشي كله يمكن ليك تجاوزه، ولكن داك الشعور ديال الخوف اللي كتكون حاس به كيخليك ما قادر تسيطر على حتى حاجة. تقدر تعطي كاع ما عندك وتخسر كل شيء باش يحيي، وفي كل مرة كتعرض ليها كتكون بحال اول مرة، واخا انت عارفها غادي تدوز. كيبقاو يتكونوا لك بعض الافكار والاحاسيس وكتقول يمكن هذه اخر ذره اكسجين غادي نتنفسها. ومن الامور اللي كتزيد الصعوبة تعاطي المنبهات، الكافيين، بعض انواع الادوية، stress، تفكير بزاف.